اكل ايه ده؟ مش عارفه هو اكل ايه ده. النهارده في ايه؟ ها يا بنت، مش روقنا وارتحنا وبقينا تمام والحمد لله؟ الحمد لله. طب اتفضلي كملي مرافعتك. الله الله، ايه؟ وفي ايه يا استاذة؟ انت الاستاذ. نعم؟ انت لابس كده ليه؟ لابس ايه؟ ملابس عادي. وانت عندك فرح بعد الجلسة؟ جرايه يا بنتي، انت مش دخلت الحمام وبقيتي كويسة والحمد لله؟ ايه اللي جرالك تاني؟ لا انا انت ايه؟ انا كده. انت